يلا ننزل بالمطار اللوزي، تيمي بس نوبات كلها مخربطين، نزلونا سكول سوونا طحين، اقوى لاعب عدنا طق طاوة، لا تنزلونا ترى بوشن قناع، هذا واحد عالكنيسة وعنده كار، ذولا تيم بصف سوا غنهار، فدوى الحقول صرت بغلاوة، يا ربعي يا بوتات يا بوتات دعموني، قاتلوا بالبيت هذا البيت شافوني، انت مو تقلى بس شو ذول حمسوني، وانتم مغلسين من التيم سحلوني، سكوبك زين اقنبر واضرب. البث الشبكي جعفر مهل السماوي عنده ما تنشاف، يلا كاتب عنده ما تنشاف، كاتب عنده ما تنشاف، يلا كاتب عنده ما تنشاف. جبت عمرك تلعب ولساك بوت، انت اول واحد فينا تموت، افرز تقييمك وتصرخ انا حوت، وانا ماخذ الاول بمصياده، تريد من سلاح وسكوب وعتاد، جنطة بالثري ومثبت زناد، يلا ننزل بالمطار اللوزي، تيمي بس نوبات كلها مخربطين، نزلونا سكول سوونا طحين، اقوى لاعب عدنا طق طاوة، لا تنزلونا ترى بوشن قناع، هذا واحد عالكنيسة وعنده كار، ذولا تيم بصف سوا غنهار، فدوى الحقول صرت بغلاوة، يا ربعي يا بوتات دعموني، قاتلوا بالبيت هذا البيت شافوني، انت مو تقلى بس شو ذول حمسوني، وانتم مغلسين من التيم سحلوني، سكوبك زين اقنبر واضرب، يلا سكوبك زين اقنبر واضرب، سكوبك زين اقنبر واضرب، كاتب عنده ما تنشاف، يلا كاتب عنده ما تنشاف، كاتب عنده ما تنشاف، يلا كاتب عنده ما تنشاف. جبت عمرك تلعب ولساك بوت، انت اول واحد فينا تموت، افرز تقييمك وتصرخ انا حوت، وانا ماخذ الاول بمصياده. حصريا على المواقع الالكترونية جعفر مهل السماوي. وعتاد جنطة بالثري ومثبت زناد، اللي سمعك قال